عظم الله اجورنا واجوركم. اليوم بالنجف الاشرف، طبعا السيد ابو زينب الحلو اللي غني عن التعريف، والضلع للشريك ميثاق الغزي الحبيب خادمكم مصطفى السراج. ايه سيدنا شو يقول؟ السيدة زينب سلام الله عليها، سلام الله عليها، تقول اصد لخيامي مرة دنا لخي حسين اقله، مرة دنا مهرك خالي تدري، من ردنا كبدي وفطر الضلعين بيه. ابن صيفي يا شاعر لو حزن قلبك ولا عباه ضحك لا تتخذ قصدي ولا عباه. اكتب صح لا تسوي هالعبه. ايه لمتن الصوت ما قرب والعباه مثل ما جت مشت للشام بي. الله يلغز بعد روح. جميل. ايه سراج؟ اللي يصد الخيمتي. ايه هي تقول ايه اللي يصد الخيمتي من بعيد ينحاش عنها. اللي يصد الخيمتي من بعيد ينحاش عنها وشوفه من العرج ينحش. ميثاق سيد تقول مو شان عليها الشمر ينحش، مو شان عليها الشمر ينحش. اي خس التاريخ مو شان السبيل. الله الله.